عليكم السلام. هذه أحبتي الحلقة 342 من برنامجكم لحظات قرآنية وفي تشريع الطعام. وأعتقد أن هذه حلقة مهمة جدا نتحدث عن ذكر اسم الله على الطعام باختصار شديد، وهذا موضوع يطول لكن باختصار شديد. أن هناك وجوب ذكر اسم الله جل وعلا على الطعام في حالتين. الحالة الأولى في حالة الصيد، لما الحيوان الكلب أو الصقر أو أي حاجة أنت تتعلمها أنها تصطاد، بتمسك لك حاجة وبتقدمها لك ولسه بتفرفر، فلا بد أنك أنت حضرتك تذبحها وتذكر اسم الله عليها، لأن الله سبحانه وتعالى أحلها يعني شيء استثنائي. فأنت حين تذكر اسم الله فأنت تحمد الله جل وعلا عن على أنه جل وعلا أتاح لك هذه المزية أن تأكل مما يمسكه لك الحيوان المدرب على الصيد. دي حاجة. الحاجة الثانية في ذكر اسم الله على الطعام، يقول بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر. في ذبح الهدي في مناسك الحج. أول حاجة مناسك الحج كله لذكر اسم الله سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة الحج 28 ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. من ضمن المناسك والمشاعر الحج اللي هي تقديم الهدي، ان ربنا سبحانه وتعالى ضمن الماء في بئر زمزم. بعد كده الناس اللي بتروح لابد ان يكون في اكل، فمن ضمن الهدي اللي بيؤتى بها الى البيت الحرام ويتبرع بها لاطعام الناس. هنا بقى لابد ان تذكر اسم الله، لان المناسبة كلها في ذكر الله سبحانه وتعالى. يقول سبحانه وتعالى يشهدوا منافع لهم واذكروا اسم الله في ايام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها واطعموا البائس الفقير. وبعد كده برضو في الآية 29 ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا البيت العتيق ذلك ومن عظم حرمات الله فحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور إلى آخره. بعد كده في الآية 32 ذلك ومن عظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق، إلى أن يقول سبحانه وتعالى والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. البدن اللي هي الحيوانات التي تقدم أضحية أو هديا في البيت الحرام لإطعام الناس. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف وهي واقفة، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها واطعموا القانع والمعتر اللي بيسأل. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم وتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. فهنا بقى بتذكر اسم الله على الحيوان الهدي وانت بتذبحه، لأن المجال كله والمكان كله والمناسبة كلها في ذكر اسم الله، والهدي هذا من شعائر الحج. ده هذا هنا بقى حاجة مخصوصة في ذكر اسم الله في حالة الصيد وفي ذبح الهدي عند البيت الحرام. في بعد كده بقى الله سبحانه وتعالى يذكر ذكر اسم الله على ما أحله الله من كل الطعام. فلربنا أحله ربنا يقول لك ذكر اسم الله ذكر اسم الله اللي ربنا حرمه اللي هم الميتة الدم لحم الخنزير، فربنا يقول لك ما لم يذكر اسم الله عليه. فهنا ذكر اسم الله بمعنى الحلال، عدم ذكر اسم الله بمعنى أنه ربنا حرمه. ده حين تقارن ما جاء في سورة النحل بما جاء في سورة الأعراف وما جاء في سورة الأنعام إلى آخره. احنا عملنا بحث كبير منشور في موضوعنا عن تشريع الحلال والحرام في تشريع الطعام بين الحلال والحرام أظن، ومذكور في موقعنا مقال كبير جدا. الله سبحانه وتعالى مصطلح ذكر اسم الله ما أحله الله جل وعلا لنا، وما لم يذكر اسم الله عليه ما حرمه علينا ربنا جل وعلا. وهذا معنى قوله جل وعلا فكل مما ذكر اسم الله عليه. ذكر ما أحل إن كنتم بآتين مؤمنين. وبعدين قال لك وما لكم ولا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. إذن بقى اللي هو ما لم يذكر اسم الله عليه اللي هو محرم إلا في حالة الضرورة، كما جاء بقى طبعا في الآيات اللي هي حرمت عليكم ميتة والدم ولحم الخنزير إلى آخر الآيات.
ولكن سبحانه وتعالى وأن كثيرا يضلون بأهواهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. في موضوع الطعام بقى، الناس اللي هم بيضلوا بأهوائهم ويحرموا الحلال إلى آخره. وبالمناسبة أول واحد حرم الحلال في الطعام كان الشافعي في كتابه الأم. وربنا سبحانه وتعالى بيقول في الآية 121: ولا تكونوا ممن يذكر اسم الله عليه وأنه لا فسق وإن الشياطين لا يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. يعني بقى تعرف بقى الواحد اللي يجي يمسك لك ويقول لك الحديث بيقول كذا في الطعام، الشافعي بيقول كذا، فلان بيقول كذا، فلان بيقول، ده بقى يبقى ينطبق عليه وإن الشياطين لا يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم، تعرف إنكم لمشركون، تعرف إن هو من أتباع الشياطين، من أتباع الوحي الشيطاني. باختصار شديد نعيد ما سبق، فأن ذكر اسم الله على الطعام يأتي وجوبا في حالة الصيد، يعني في حالة ما يصطاد لك الكلب أو الصقر، وفي عند ذبح الهدي بمناسك الحج. بعد كده يذكر اسم الله، يعني الأشياء الطعام الذي أحله الله. ما لم يذكر اسم الله عليه يعني المستثنى المحرم، حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.